انعدام الحدود يبدي من الطفولة، من اول صوره ياخذوا لك اياها ورا الطهور، وتبقى هاي الصورة تطاردك لاخر يوم من عمرك. اوي حبيبي شوفي شلون كان احمر. اوي دي شوفي شلون كان صغير دندول. هو بعده صغير ليه هسه، بس احنا ما نحكي، عيب على مود مشاعره. ماكو حدود بينك وبين اهلك. الام اللي تشفت على غرفتك وانت نايم بدون ما تدق الباب، بدون ما تحسب حساب انه انت احتمال دت تقاوم طائرات مثل السايق. الاب اللي يجر تليفون بنته فجأة بدون ما يلزم حدوده قبل لا تلحق تمسح المحادثة ويا ابو بايتي. الحدود اللي هو صاحبك اللي بصفك بدون اي احترام لوجودك. هذا نفاق اجتماعي. ليش؟ علينا؟ اي غصون انت المفروض software، ما ادري عندك حاسه شم بصراحة. سفينة ومغلقه وبيها انت وعلي وفيديوهات حيدر البرزنشي، شلون ما اشتم بعد؟ فعلا يا صايرة. المهم تصادق وحده يجيك نفسه صاحبك اللي بصفك ويقول لك ماكو شيء جوا ايدك، اختها بنت خالتها. الجيران، جيرانك اللي اذا اراد يغسل الزوالي لازم يشرها على سياجك وتبقى تخرخر مايات، واذا اراد يبني له غرفة تبقى شهر تتزابق ويا مواد البناء المحطوطه بباب بيتك حتى تقدر تطلع. السلطات التنفيذية والتشريعيه ناس طابة على ناس وناس تتدخل بشغل ناس، ومن الطق الطقاقه ينزعون ستر بساحة النسور.